يقول الله تعالى: وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ذكر الله عز وجل في هذه الآية كلمة الذرة، إلا أننا على يقين بأن المفسرين الأوائل لم يتبادر إلى ذهنهم الذرة كما نعرفها نحن في عصرنا الحديث، فقد ذكروا أن الذرة هي واحدة ذر، ومعناه صغار النمل، أو حبة الرمل متناهية الصغر التي لا تكاد ترى. وذكر الله عز وجل في آية أخرى قال تعالى: ولا يظلمون نقيرا، وكان تفسيرهم أن النقير هو جزء صغير على ظهر نواة التمر. وأيضا في آية أخرى من نفس السورة قال تعالى: ولا يظلمون فتيلا، كذلك قالوا أن الفتيل هو كالخيط الصغير الذي على نواة التمر. لكن من منا ينكر أن القرآن جاء معجزا لكل زمان ومكان إلى قيام الساعة، وما يفهمه المفسرون في عصرنا هذا أوسع بالتأكيد مما فهمه المفسرون الأوائل، وما ذلك إلا لقلة علومهم. فالذرة كما نعرفها نحن هي اللبنة الأساسية في بناء العناصر، وتتكون من بروتونات ونيوترونات في نواتها، وإلكترونات أصغر بكثير تدور حولها. والبروتون الذي يشكل نواة ذرة الهيدروجين يقارب قطره حوالي 1/10 مليون من السنتيمتر. وفي عام 1968 اكتشف العلم الحديث أن هذا البروتون يتكون من جسيمات أصغر بكثير تدعى الكوارك، إذ يبلغ قطر الواحد منها قرابة 1/10 مليون من السنتيمتر. والعجيب أن هذا الكوارك لا يتحرك بشكل دائري داخل البروتون، بل يتخبط فيه وكأنما ينقر بجداره الداخلي، فربما هو ما وصفه الله عز وجل في الآية: ولا يظلمون نقيرا. واستمر العلماء بالبحث عما هو أصغر من ذلك، وتوصلوا إلى ما يعرف بالنظرية الخيطية أو نظرية الأوتار، وتتحدث عن أن المادة مكونة من خيوط حلقية من الطاقة مفتوحة وأخرى مغلقة متناهية في الصغر لا سمك لها، وهي أساس بناء المادة حتى البروتونات والإلكترونات والكواركات. ويقدر طول هذا الخيط الواحد ب1/1,000,000,000,000,000 مليار من السنتيمتر، وهي أصغر وحدة للطاقة عرفها العلم لغاية الآن. ولهذا يقول المفسرون المعاصرون بأنها تفسير قوله تعالى: ولا يظلمون فتيلا. والله أعلم، إذ نعلم جميعا أن ألفاظ القرآن الكريم تحتمل معاني كثيرة لا تحصى، والله وحده من يعلم مراده منها، ولا ننكر على أي عالم بما فسر واجتهد على نحو علمه وإدراكه، فلربما يأتي جيل يدرك ما لا ندركه الآن، ويفهم مراد الله عز وجل من آياته هذه.